سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فعلى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى وينثرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يسرى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد سورة المباركة الفاتحة إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وآل محمد والأسماء الإمام علي السلام عليه وعليه الصلوات اللهم صل على محمد وآل محمد ایک پل آرام مسلے پر
زینب سے بولے آج بابا